السلام عليكم، معكم حنان، مرحبا بكم في حصة جديدة. اليوم غنحاولوا نحضروا مجموعين موس الشوكولاتة السوداء. هذا لعشاق الشوكولاتة بحالي، cadeau مني ليكم. هاد la mousse يعني هي احسن موس لقيت، لان صراحة ما فيهاش المكونات بزاف، يعني فيها غير واحد جوج ديال المكونات، و en plus ما فيها لا بيض لا حتى حاجه. اغلبية ديال les mousses تيكون فيهم البيض، فهذه ما فيها لا بيض لا حتى حاجه، وفيها غير جوج ديال المكونات كيف كنت قبل قلت، وسهله، يعني في ساعة كتوجد، يعني ما كتاخذش وقت كبير. بالنسبة لهاد الوصفة هي مقسمه، يعني في الاول نحاولوا نخدموا على la ganache ديالنا، ندوبوها هي الاولى، غنحطوها en même temps هي كتبرد، حنا كنصايبوا ال décoration ديالنا. ملي غنساليو ال décoration ديالنا غادي نطربوا الكريمه. يعني عندنا ثلاثة المراحل: عندنا ال décoration، عندنا la ganache، وعندنا الكريمة ديالنا. Bon، غادي نبداو ب la ganache. بالنسبة la ganache، شنو غادي نحتاجو في هاد la recette هادي، هاد الوصفه؟ غنحتاجو بالنسبة ل 300 مليلتر ديال الكريمة ديال التطريب، ضروري كريمة ديال الخفق. غنحتاجو 300 مليلتر، في المقابل ديالها 100 غرام ديال الشوكولاتة السوداء. من الاحسن ما لقيتوش ديروا نصف شوكولاتة السوداء ونصف الشوكولاتة العاديه، يعني غير باش يعطينا هذاك le goût ديال داك الكاكاو اللي كيكون شوية زايد في ديك الشوكولاتة السوداء. وكونوا اكيدين كل ما استعملتوا مكونات اللي هما مزيانين، كل ما غتحصلوا على واحد ال résultat او على واحد النتيجة اللي هي رائعه. Bon، بالنسبة لديك 300 مليلتر غتقسموها على جوج: 150 مليلتر غادي نوضعوه في ال bol، و 150 اخر غنوضعوه في واحد ال bol اخر. Donc ديك 150 الاولانية غندوبوها مع 100 غرام ديال الشوكولات في ال bain-marie، نحطوهم كيدوبوا. Une fois دوب لينا نحيدوها، une fois يدوب داك الشوكولات مع ديك الكريمه، يعني يعطينا une ganache، غنحيدوها وغنحطوها للجنب تبرد. En même temps هي كتبرد حدانا، حنا كنحاولوا نشكلوا داك التزيين. انا استعملت نفاخات. حاولوا عافاكم تاخذوا نفاخات صغر من هادو. انا هادو اللي خديت ديال 10 ريال، قالوا لي كاينين وحدين اخرين صغر منهم، حاولوا تاخذوهم باش يعطيوكم واحد les boules اللي هما شي شوية صغيورين، يجيو شوية حلوين. Bon، صافي، كنغمسوهم مزيان اولا كنغطسوهم مزيان في دوك الشوكولات، وكنهزوهم وكنوضعوهم فوق ديك المعلقة اللي درنا. Bon، حاولوا عافاكم تخدموا في ساعة، خصوصا ان الحال بارد وفي ساعة الشوكولات غادي يبس لينا، فحاولوا تسرعوا شوية هاد العمليه، تخدموهم في ساعه. كيف كتلاحظوا، من بعد ما ساليت البالونات ديالي حطيتهم على جنب، وفي نفس الوقت la ganache ديالي غتكون بردات. هادي يعني ردوا معايا البال، c'est une remarque، ملاحظة خصكم تردوا البال ليها، ان la ganache ما خصناش نضيفوها وهي سخونة نهائيا، خصنا حتى تبرد لينا مزيان، يعني نوضعوا فيها الصبع ديالنا نلقاوها بالحرارة ديال الجسم ديالنا. صافي، من بعد كنطربوا الكريمة ديالنا. بالنسبة للتطريب ديال الكريمه، ما خصهاش تبقى سائله، لا، خصني نهز المعلقة من الكريمه، يعني طيح واحد القطرة اللي هي شويه، ماشي قطرة صغيره، طيح واحد الكميه، يعني طيح شوية عاقده. Bon، عاقده خاطره، تكون شوية خاطره، ما تكونش جارية بزاف. En même temps عاوتاني ما تطربوهاش بزاف، يعني لان الا طربات بزاف ومازال غادي نضيفوا الشوكولاتة ونعاودوا نطربوها بزاف، يعني غادي تعطينا واحد ما غتجيش زوينة بزاف. بالنسبة للتزيين، كيف كتلاحظوا، انا استعملت الفريز واستعملت الوريقات ديال النعناع والشوكولاته الابيض. ممكن ديروا اي décoration، ممكن تستغناو على داك الشوكولاته الابيض اولا ممكن تستعملوا هذوك ال décorations اللي كنت خدمت معكم، يعني الفيديو اللي حطيت من قبل منه، حتى هما ممكن تزوقوا بهم. بالنسبة ل la mousse، الا بغيتو تحطوها يعني غير هكاك في دوك les bols، يعني جارية واحد شويه، ممكن انكم تخليوها. بغيتوها تكون دوزوها في la poche à douille، خليوها تكون عاقده واحد شويه، يعني زيدوا طربوها واحد شوية حتى تعقد. Bon، انا بغيت ندوزها في la poche à douille، خليتها، bon، حاولت انني نطربها شي شويه، نزيد شوية نطربها، لانني بغيتها دوز في la poche à douille وبغيت دوك الخطوط هكذا يبانوا عندي، يعني ما بغيتهاش تكون جارية بزاف. ان شاء الله من بعد هاد الكريمة هادي غادي هاد la mousse، pardon، هاد la mousse هادي غنستعملها باش نحضر واحد biscuit roulé بهاد la mousse اولا نصايبوا واحد la bûche مجموعين. فخليكم معايا. وبالنسبة لي اول مرة كيتفرج في فيديوهات ديال مطبخ حنان، ما ننساش نقول ليه t'abonner معنا في la chaîne باش يوصلوا كل جديد. كنتمنى ان الوصفة تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الا عجبتكم الوصفة دعموني ب like وخليوا لي شي commentaire bien sûr، ونتلاقاو ان شاء الله مع وصفه اخرى. تهلاو فرياسكم والسلام عليكم.